أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى مرة فاستوى. علمه شديد القوى مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى. ما كذب الفؤاد ما رأى عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى
ما زاغ البصر وما طغى لقد تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس إن هي يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى فلله